يا اخي قولوا لي يرحم والديكم، ركبني في ظرف دقيقتين، ركبني 4 grade دم وسكر. فهموني شنو اللي في الحوار التونسي براس امكم؟ ما هذا؟ ما هذا؟ فهموني. زوز طاحوا في كباريه يشطحوا، صدرها عريان وصرتها عريانة وخشمها تجري، وجماعة تحكي بالفرنسي أكثر من تحكي بالعربي، ساكنين في المرسى وين المترو ب4 ملايين. وبنتيشة يحكي لي والله هذوما المقبلين على الحياة، هذوما يمثلوا الشعب التونسي. باش نمثلوا طحان؟ اوه اوه، ادين امك ليبيا ما مشينا لهاش نحن، ما نجمناش نمشيو لها ليبيا. الجزائر خطوة بحذانا ما نجمناش نمشيو يا طحان. وين يمثلوا فينا؟ وين ماشيين على الطيارة وراكبين مع مضيفة ويشربوا في ال vin blanc ويعملوا في dégustation لل vin rouge ويمثلوا فينا؟ فاش يمثل؟ شكون يمثل؟ يمثلوا في انا نتكيف في دخان مهرب من ليبيا شمال، وجايبين واحدة دينا مش عارفة تقول فيروج، حواجبها كحل، عينيها اونتي، شفايفها ما ينفخ عجل سمي، تحكي لي تقول لي يمثلوا الشعب التونسي. Bon والله شوف شو نقول لكم، انا j'étais dans l'autre piste، هو كي تحل bon ال coïncidence تلاقينا في التواليت. مالا دين اما فار عملتوا تلاقيتوا في التواليت، مالا حدث اممي هذايا يمشي يدونوا التاريخ. تلاقيتوا في التواليت، هذايا باش يا ودي شو اسمه نعوم تشومسكي باش يحلل اللقاء التاريخي هذايا اللي صار في التواليت انت والمرحوم هذايا. مش normal هذايا. يا انا نطالب من دار التاريخ، من شو اسمه مركز الاحصاء، يعمل دراسة على هاللقاء التاريخي، قداش عدد خطوات اللي مشيت فيهم المرحومة نحو المرعاض. شيء كبير، شيء اوه. شبيك ما تحكيليش على كامب ديفيد، ما تحكيليش على الدنيا والدواري، ما تحكيليش على مانيش عارف على أزمة كوبا. اليوم يلزم نحكيو على كيفاش مشيت للتواليت وكيفاش les coïncidences لعبوا باش يتلاقاو في التواليت. يا عمي ما هذا؟ واو درجين ركبوا لي.